سلام سلام كورة خاتاتلتك كما يوعدكم سلام ديكم أنا سلام يا أملاك مسجن ومني خاتو نحن ديكم علنا مسجن فتاري أنا لما عنتي بديسي بتعمي فلي زلديو تايك هون بزع بتعمي عفت السوشيال ميديا تتلرلو أصغر من نجر يا فيسبوك كنتري اللي خليهن بتعمي جرام لنا نجر أسعد خير خاص بزعبة هايمانات بزعبة مسجد مفنقال بزعبة قلتات ياي أرشيام بسر سني أكون لك إفريم خازم ملختي نرم عنت لك إفريم بيتشانا بيتشا شرنا لك نتحلل بتخكل مالتي ياي اللي بدك براي سدات مالتكو سدات خيدنا كنغير سرحنا تغيرنا خناتي بيتسمنا خنحجزنا لسدت الخدامي بزعبة هايمانات سدات مكرخار بزعبة هايمانات مفكار تايمصو عنده حنت لبام دتسانات كاوغو خن نامدنا خن تدرفا لا خن تزارا لا مهل لا دي درفا ايدن كيرا يردني بيتا جن حنت لبام دتسانات كن زي سي من قدنا يخونه سدت سيناي سرح خلو وطل من قدي لا بقى لا بيتسم حجاز بقى بتغللاس سدت مخرينا مخنياتس سرحنا سرح جنزبنا كنركينا حقي بزعما زي هايمانوت يستايم طوط توتا ارو توتانيو بتعمل القرب ارا سلاماوي من قد خيدن سريحا للعا سريحا لول اخواتنا نحسب لهم تطنقا بسرح ما من قد يخن حيس خن يخن يقرت حاتي تخنا من قد خنت ملسا هذا لا مالوتو يقرت حاتي تخن نتوم سبع دي كبرت تزهيفن نت السلام وغيرو سرعت غيرو سريح للوات سب يقرتا تزيحاتي تخن يوالي بتفكر بطعمي حمق من قد تخلخن لبعالخن تشغروا لي انت سي حازخن انت سي قتلخن بزي قدس انت سي سرخن نتان حواتنا سريحن بالعاس سريحن غير حواتنا او صبو كنتات خوينا نسريحن بلا حواتنا قن اين الربشن بسنكي تايل بهال بسنكي نقط يندد رحس تعالى بسنكي هندي حماقات حواتنا طوطنا الخن توتا تعرف خراد يدر فيديو انا يردعني تعاين تنقلاتني كن انا ذاتو انا لك تبلسي اي الرخوان اي خني خندعي كتازن خنزا غير سيله بچيته اثر خطفه كنيره تايتو تا باهر كتاي فخير كعد سوكو يخني سعود عركو يخني تسدي تسريح تلوط له عدكو يخني يخي عدم كعدك لا عدم خيد تاير تفكر لهم بهايمانتو درف دياتو صنا ولا فخرا دي ولا عصب دي زيتتا بصراحه مزها ما يتقرم الدنيا بزنا دنا قرزه سيطان سررن دقيفو دق ديقو دقدقات حمخن مريم بتاكل تليفون يقرت حتتا نتوم عد خبرت يهاليخن بهايمانتهم يتمصا مسجد نقلنا زي كنتكلنا قالتات تامص من غزا عدم سخاتنسي اب اسريله تغيرم تترشن خنونسي منم ما يتحزناي منم مالتي لا اسريو سيدم ጭራሽ كلخن نازرخن تدرفا ديت مهللا لخن تزار حمزي لالخن سيجمر حمزي لالخن مهللا مزمر يلي درف يزي قايله الرئيس خنس بدن بتاعنا ويلكو قد متينا تغني ناس كلهم سمعينا تعبتو تخا واي ليه قلنا سيلا ليه سمع لخونا مبا ليه قلنا يلا يا ولا سايما بصر ولد خن حوات خن دعا عاوز عادتها اليوم بتاع شاء تأتي خنا لهم سخاتنسي بسلام عاد خن تأتا دي تأتا سو حتى ملكت خن يا خن عدهم خيد خن مو بهايمانتهم قلاد مو مسجد معرة مسجدهم نبي دوم من يلولو معرة نعيقها خمد زيتو تانا خم فكر مالتي هيوت خنت في خنس هيوت بيتسا خنس حتى ملكتيو عليتي يعني ومعرة بهايمانتهم مصم ጭራሽ يفوتوي نوع علم يخورو ناسا بين خوي انا كريستيان يله مسقل غير تسريح عد عرب بقى هايمانتك بهايمانتنا يورخا ناسا هايمانتو ينخوي سيجمر بتعم بروكات عديهم بونت
سخاتم كريستيانهم قليل مقاس يقش أنتم حقكم إحنا حقنا يقولها الناس هايمانة ينقو نوع علم لك نقول لهم أيفتو مو بهايمانة المسألة جراش عرا مالتي بهايمانة المسألة بقى بنسى قتلت المسألة كرر نجري كل نجر كرر بهمنا عدنا يقون يسجمر عدنا كو كريستيان سمو إيه كريستيان به كندت قتلتي كحدتي له السوقي الساتم جين هايمانتهم خوريو ناسر هايمانتهم يخوريو الساتم جين عد ما تنتصر حقي خنس زعما هايمانت نفكر عن توتا تويل خنت جنايا و أنا كنس حقدنا كنا حزننا ولا كنا كقراءتنا نتسلم مع سوي تربشوا باخاتن عندي حبشة هنربش عندي إثيوبيا هم ربش تفترة خزلا تالي الغني كرت حتى نسب سلام هاو أنا مرة من نترجم وزلت ناجر خن وزلت تصحف كومنت خن كل نجار التصحفة لا استرجموا لو ليه خن سجمتي أنقاتو معرلا خندي حبشة جراش بركات كل يوم يرمنيو أو حدود لو فقدي بركات لو حمل رشين لو كل فلتيو سلازي كل كتماتات أملا سعود عرب للحاشا أملا سعود عرب لإثيوبياوي كي ربش كن أو ليخن سجمتي كي تخن بعاخاتن بخندي ليترب حال برخن توتا وا سيجمر هاي ما توتا البان يديو تا أي توتا أتا يحمو عند ذات توتا تلا مسألة تا عينت بسرو مرس لا تا أيو هاي ما نتهم بسرتها زلمر كله هاي ما نتأيو دك إفريم لا حنتني أما قاليات مثل مسلوك دي أنا باللو بيت سعوديين ولا حنتني قمت إلى لويات مثل اللي يفرق الناس بجاخن سرعة كبيرة سلامة وغير سرح أي ترب شو لقانا حبيت كيف أتربي سنكي حمشت 10 سنة من أسعد الإثيوبياوي حما أصلا قمت كي توصلوا تلي رخني كرت حتى لا استرقموا شرطات لا استرقموا مسجد ننقلنا مسجد نقلنا تاينا نتكل بلات مزي أبتقى أن اللي خن صرت فتة أنا تنس لافز جروب السلعات واني واخن لتفتة بوش تراخان مرة أي حريقنا بصراحة أنت تتجن كرأتن أنت تتجن وزياتي سيل حقيقي حبيبي تسمو بالخواص إلى بيله دالون أجرالون عاد ما تحصل خير خاص بهايمانة مقلاد مو بنا سعود عرب ومسلمات زوم كورات كيرسل اللون مسلم كخوريو نحواتي بطعمي القرم نقرات القرم سرحتي كنت سرح لخن أحد معالتي ارتحاتي تخن نحابشان إثيوبياوي سعود عرب نبر سلام هاو هاتشنقاتيني مفرحي نقرسو قمت كيوسو لا استرقم بسرو أبزال اللي خن أتقيمهم زي استرحا خن ناي ملاكتي استرحا عدو مسلم ناي ملاكتي ناي مارامل ناي قليل للطيف خن العالق هامزي مالك نسبت أنا عاوية دفرت دفار تايل بال سوري أسيكالا حفرلها عدو مسلم خيط خن سرح يراسا أنا كو مسلم مالت كخورات طعيات نايسا هايمانت مخبرتي بسرعة أنا كريستيان كو مسلم ناو علم انتن بتعم يوم الخور حرام بدين بكيرو من الفض تفلتنا يا مالتي الناسي جنزا اخت أريخ تلوت أخيد خنسي أو عدم كنت عندرا لهم تتانا الخن بهايمانتهم عاد النكير بليس أكسي لكن يقولون توتاتا تولا تعانت انتن ينملك لو أنا كله عليهم بصر مرد أو ندق إفرين هما غير يمين كنت عين نازح الخن ندي بصراحة أنت فتنا تي ديسكي قال إفرين بخون صحافي ها كومنت صحاف قال إفرين مبزناتي ديس هلو عاد دق إفرين كاتاتنا كومنت صحاف علي بوش تقرأ خلكن تعانت كايدة أخن تخلهن نشتيك نزرارة الناكوراتي زراكي وزحرهم قرتا قام يسمعتها قلنا قرا على فيسبوك توتا أنا ولتسي سر الزاروية سينا مثلا ياخذ زارو مثلا تاين ديان إلى تقري مينا أنا ما أنتي دينا زي مثل لا بدك إفرام شهر ولا لايك نقولهم أو زناتي بدك إفرام تلي خن كومنت صحافة نراها كنسك تايو على ما خن